اللهم لك الحمد بالمحامد كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، ولك الشكر على آلائك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. لك الحمد في السراء والضراء، لك الحمد في الشدة والرخاء، لك الحمد في اليسر والعسر، لك الحمد في الحالين، ولك الشكر في الدارين. اللهم لك الحمد أنت هديتنا، اللهم لك الحمد أنت خلقتنا ورزقتنا وهديتنا، لك الحمد أنت عبدتنا إليك، لك الحمد أنت أوقفتنا بين يديك. اللهم لك الحمد كنا ضعفاء فقويتنا، وجوعا فأطعمتنا، وضعفاء فقويتنا، وضلالا فهديتنا. كنا لا شيء فجعلتنا خلقا سويا. المنة لك، نعترف بآلائك، نعترف بأن ما بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. اللهم صل على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ومقامنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة الإيمان، واغفر لنا ما سلف وكان من الذنوب والآثام والعصيان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا، ونلتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، واهد قلوبنا،
وأجب دعوتنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا يا الله. إلهنا يا جابر كل كسير، يا من عليه العسير يسير، حاجتنا إليك كثير وأنت بها عليم وخبير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نعوذ بوجهك العظيم الذي ليس شيء أعظم منه، وبكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، وبأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، من شر ما خلقت وذرأت وبرأت، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم اجعل بلدنا هذا أمنا وأمانا ومأرزا للمؤمنين. اللهم من أراد به سوءا فاجعل سوءه عليه، ومن أراد به مكرا فامكر به، واجعل المكر يحيط به من كل جانب يا الله. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه صلاح الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم من يحفظون أمننا فاحفظهم، ومن يحرسون أوطاننا فاحرسهم، واخلفهم في أهليهم خيرا يا الله. إلهنا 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 اجزنا أجرنا بأحسن ما كنا نعمل يا الله. اجزنا أجرنا بأحسن ما كنا نعمل يا الله. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا ممن وجهوا وجوههم إليك، وأخلصوا قلوبهم إليك، وسألوك خشية منك رغبة فيما لديك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.